هذه جاهلية جهلة لا وجه لها. وبعض الناس غير الرافض أيضا يتشائموا بسفر في الأسفار، هذا كله باطل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طرة ولا هامة ولا صفر ولا نوء ولا غول. النبي أبطل التشاؤم بسفر، سواء أريد بذلك الشهر نفسه أو أريد بذلك ما قاله بعض العرب من وجود دابة في البطن مؤذية يقال لها صفر. بكل حال هذا كله لا أساس له ولا صحة له، والنبي أبطل عليه الصلاة والسلام. ومعنى ذلك إبطال هذه العادة السيئة والتشاؤم بسفر أو التشاؤم في غير ذلك من الشهور، فالشهور كلها محل طاعة ومحل عبادة لله عز وجل، فليس فيها شيء يشاءون لا سفر ولا غيره.